côté. عجبني هذا ال vert fluo هذا بال broderie طرز رباطي، modèle classe بزاف، متحوف بزاف. les couleurs اللي فيها روعه، مع ال noir راه عاطي هذيك النظرة الشابه. من boutique Jasmine Luxe متواجد بوهران، رانا في طريق les Andalouses في العنصر، والمحل زوج متواجد بالعيون في سان جيرمان. مرحبا بكم. عجبني هذا ال vert fluo هذا بال broderie طرز رباطي، modèle classe بزاف، متحوف بزاف. les couleurs اللي فيها روعه، مع ال noir راه عاطي هذيك النظرة الشابه. من boutique Jasmine Luxe متواجد بوهران، رانا في طريق les Andalouses في العنصر.